كملنا 25 عام في ديك التحدي ديالنا. Anyway، صباح النور، صباح المواعن ماشي بلاصتهم، واحد الطبيع في ال couch. Donc مسحنا داكشي هو الاول، درت غسلت وجهي، حكيت سنيناتي، وهاد ginger shot غير شريته وبنين بنين، تقدروا تشوفوا هادشي من الفيديو شو شحال بنين. صراحة انا شريته هكا ب 20 درهم لقيته، ولكن انا صراحة هادشي الحار no، it's not mine، فهمتوا؟ انا كنقول لكم راه زوين. Anyway، درنا skin care ديالنا، وشوفوا راه هنا كنوريكم to-do list ديالي، عرفتي فيها جوج وريقات. كان عندي نهار عامر صراحة بامتياز. درنا skin care البسيط، وهادشي كامل مشاركاه معكم اللي كنتو غتسولوني. وعقلي البسيط الصغير قال لي نوضي غتجمعي، ماشي تجمعي، غتجبدي اي حوايج عندك في هاد الدار وغتبداي تعزلي منهم. وهنا الندم، لا ينفع الندم. بديت هنا كنشوف، وهنا كنوريكم كسيوه ديالي، هذه انا ملي كنت bébé bien sûr، هذه كسيوتي وانا محتفظة عليها. Anyway، كان وقت باش صراحة نوجد الماكلة لولادي والراجل، داكشي كامل، فجمعنا الكوزينة غير شوية شويه، ماشي 100%، وطيبت الغدا. وكنوريكم اني خصكم تشربوا الماء. هنا كندوش لولادي، شوفوا خليت ديك الروينو، شوفوا غير الكرسي، من الكرسي غتعرفوا ولدي كيفاش ولا، فما نفع معاه لا مسيح لا والو، فدخلته عومته صافي. هنا وجدت التوست ديالي، قهرتكم به، صدعت لكم راسكم به، صراحة واحد زوين و healthy، that's why. كنرجع يتفرج في المسلسلات القدام، خديت les compléments ديالي. هنا رجع عندي خويا، ولكن كنوريكم صراحة راه ما حاولت غير نجمع داكشي اللي حاولت اللي قدرت عليه. الصراحة راه كنوريكم هادشي كامل فيه حوايج، فيه تقاشر، عرفتي تقولوا حنا روطالات عندنا اللي منيت فاش خلاك كبور. درنا ليهم activité، درنا لهم piscine، هذاك الماء كامل تخوى في الدار، ما تسولونيش كيفاش فجمعتو، واللي صقع صقع كيكون دارك مقسوم وكيتزاد. Anyway، باش ما نمثلش عليكم نوريكم المثاليه، تشهيت تحلية في الليل وجبت هذه، كليت منها ثلاثة المعالق and that's it.